السلام عليكم، صباح الخير عليكم، صباح المحبة وصباح التفاؤل، صباح الخير والهنا ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا لاباس وبون سونتي. اللي راهم مرض ربي يشفيهم، واللي ماتوا ربي ان شاء الله يجعلهم من اهل الجنة، واللي راكم تستناو في لي ريزولطا تاع الباك ان شاء الله ربي يفرحكم تري بروشينمون ان شاء الله نسمعوا الاخبار المفرحة. قبل ما نبداو لا فيديو تاع نهار اليوم، الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم وتخلوا لي لي زافي تاعكم في لي كومونتير. شوفوا هنا راني نوري لكم في لو بوربيي ولا الرجله ولا البقله ولا بندراق ولا تيزرطان. هاد لا بلونط اللي كنت ديجا هضرت عليها لي تري تري ريش اون فيتامين، ووقتها دوكا شوفوا ناضت لي وحدها دون ان بو. ننصحكم بزاف بها، ودوك نخلي لكم اون ريسيت تاع هاد لا بلونط اللي كنت درتها من قبل، نخليها لكم في لا بار دو ديسكريبسيون هكذا باش اللي ما يعرفهاش يتعرف عليها. سي اون بلونط تري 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 ريش وراهي متواجده بكثره. ننصحكم فريمون باش تزيوها وتتناولوها. فوالا. الوغ اليوم جو بارطاج معكم اون ريسيت تري فاسيل وتاع صيوفي كيما نقولوا. هادو خبيزات لداخل بتشكتوكه. انا درت جي في سامبل، حبيت نتفكر يا مات بكري كي ناكلوا غير تشكتوكه هكاك، و ça faisait le bonheur تاعنا في الصيف. راكم عارفين تكتوكا سي لو شارم تاع الصيف. دونك نتوما تقدروا تزيدوا فيهم الدجاج كيما حبيتوا، طون فرomاج. دونك اول حاجه بديت بها، بديت ندير هذيك تكتوكه تاعي. دونك جي بري هاد لا بتيت لا مارميت، حطيت فيها البصل وزدت عليها الفلفل ودرت لها شويه عكري، شويه وطوماطيش. بون كي طابوا البصل والفلفل باش زدت عليهم لا طوماط. كيما راكم تشوفوا درت شويه ملح شويه فلفل كحل، درت العكري كيما راكم، وراني نسيها هكذا نحركها ونديرها ابيتي فو. المهم نخليها تنشف لي كومبليتوم. لازم تكون رقيقه بزاف باش ما تقطعليش لاباط. انا لهنايا ميكسيتها، دونك تقدروا تميكسيوها كي تكملوا. من جهه واحده اخرى جيت ندير هذيك لاباط. دونك حطيت دون ان ريسيبيون اون ميزور تاع لا سيمول فين ولا لا سيمولين، دونك سميد رقيق، ودرت معاه شويه تاع السكر ماشي بزاف، و اون كويير سوب تاع لا لوفور دو بيير، وحركتهم بيان كيما كنتو تشوفوا هكا على يد فوي. غير بالفوي نخدم هاد لا ريسيت، نحركهم بيان ونخليهم باش يتفاعلوا. دونك نغطيهم افيك ان بابي فيلم ونخليهم يتفاعلوا مليح. وكي نشوفوا لي داروا هذوك لي بول ابري 10 مينوت، سا ديبون لا تمبيراتور تكون عندكم في الدار 10 مينوت 15 مينوت، نكمل لا ريسيت تاعي. فوالا. المكونات تاعي تفاعلوا لا لوفور مع هذيك لا سيمول. بون نسيت باش نقول لكم الماء درت لا ميم ميزور. دونك جي شوازي ان بول خدمت به من الاول حتى الاخر. شوفوا هي دارت لي هذوك لي بول. نجي لهنايا نحركها. بون قبل ما نحركها نجي نزيد اون كويير اسوب تاع الزيت. دونك هنايا درت زيت لويل دو تابل، زيت المائده، لويل سون. فوالا. تقدروا ديروا زيت الزيتون الا حبيتوا ديروا زيت الزيتون. ومن بعد نبقى نحرك نكسر لها كامل هذاك الخمور تاعها، ونزيد لها لا ميم ميزور تاع لا فارين، ونزيد لها الملح باسكو ما كنتش درت الملح من الاول باش ما يخسرليش ليفي تاع الخميره. ونسيي هكا كيما كنتوا تشوفوا نطمها بيدي، نسيي كامل نلمها بيان. جوبتان اون بات تكون طريه. فوالا. دونك بعد ما تلمت لي العجينه شوفوا كيفاش جاتني. ندلكها بوندون 8 مينوت، زيد نطريها بيان كوم يلفو. هي راهي طريه وانا نزيد نطريها بيان. ندلك فريمون ندلكها تري تري بيان. ومن بعد نخليها باش ترتاح. فوالا. دوك شوفوا كيفاش نوري لكم لاباط اللي تحصلت عليها ديجا. راهي باينت لكم، راكم تشوفوا فيها كيفاش طريه. فوالا. هايليك شوفوا كيفاش. فوالا شوفوا كيفاش جي اوبتوني اون بات طريه. ونخلي من بعد واش ندير، نحكمها. شوفوا نخليها تخمر. بعد ما خمرت لي نبدا هكذا نديغازي فيها. شوفوا الله يبارك شحال تجي شابه لاباط طريه.
دونك واش ندير نحكم الزيت لهنا سي تري امبورطون نستعملوا الزيت. دونك ندير الزيت في البلا تاعي ديجا اللي حنحط فيه، وانايا تانيك ندير في يدي الزيت ونبدا نقرص فيها. دونك جو فورم دي بول ونحطهم. فوالا هايليك جي كومونسي ا فير دي بول. بيان سور نشفاو لا بول اللي حطيتها الاولى هي اللي حنبدا نخدم بها. سي توجور هكذا مام في المطلوعيتو، باسكو هي الاولى اللي راح تبدا تخمر لي باش من بعد باش ما يروحش هذاك الخمران تاعها. ومن بعد زدت لهم شويه زيت هكا، جليزي ابلاتي لارج ليجيرمون غير شويه هكا، يعني سطحتهم ليجيرمون. درت لهم الزيت وغطيتهم بان بابي فيلم باش ما يديروليش اون كروت، وخليتهم يرتاحوا مده 10 دقائق قسمه برك تنحط شويه هذيك العجينه. شوفوا ديجا راهم خمروا لي. دونك من بعد نجيب الزيت كيما قلت لكم بلاطو تاعي اللي نخدم فيه في درت له شويه زيت، وانا درت فيه يدي الزيت وراني نسيي نفتحها. نسيي نفتحها. دونك نفتحها بيان، ماشي او بوين تولي رقيقه بزاف باسكو من بعد تبدا تتقطع لي. فوالا ومن بعد نجي ندير لا فارس. دونك كيما كتشوفوا ومن بعد نبدا ندير هكا شغل انا كورديون هكا ونغلقها كيما كتشوفوا بهذه الطريقه، ونغلقها بيان من تحت ونقلبها. شوفوا لازم نخدموا ديليكاتمون باسكو هاد العجينه فراجيل، مي جو vous assure لو ريزولتا مانيفيك يجيو بزاف طرايه. شوفوا انا زدت وريت لكم لهنايا اون اوتر حبه واحده اخرى كنت خدمتها. بيان سور ندير بالحبه ونطيب. درك نوري لكم كيفاش نطيبهم. انا خدمت بون كريبيير باش لازم حاجه اللي ما تلصقش. فوالا شوفوا هاني نوري لكم كيفاش جات الحبه. شوفوا كيفاش جات الله يبارك. ميم سي تخرج لكم شويه من الفوق سي با غراف، دي كيطيب تتلم كامل هذيك العجينه. فوالا دونك انا سخنت هذيك لا كريبيير ودرت لها بالبانسو شويه زيت واني طيبتها. نتوما تحبوا ديروا في الطاجين ولا في المري كيما حبيتوا. شوفوا فوالا هكذا راني نطيب فيها. جوست تحمر لي شويه من الفوق شويه من التحت وتطيب بالخف فريمون. تمتم الطيب وتزيدوا طيبوها من الجناب بيان سور. وهاوليك لو ريزولتا فريمون مانيفيك. عباك هاد الخبيزات بزاف بنان. كلي درنا خبز مطلوع وحشيناه لداخل. دونك سي براتيك يجي ديجا محشي تدوه معاكم لبحر ولا بيكنيك ولا تو سامبلومون في الدار. هذا هكذا في كي نحبوا فريمون نعاودو نوليو بكري تحطوا ميده في الارض وهذا وقرعه غازوز وهذيك هي الصيف هذا واش نحبوا نحبوا هاد سو جور دو بلا سو جور دو منو. فوالا جيسبر يكون عجبكم. بارفوا ماشي بارفوا tout le temps le bonheur est dans la simplicité. parfois الواحد يبقى يحير كامل مي فريمون حاجه سامبل تقدر تفرحوا. فوالا هكذا نفتح لكم وحده باش تشوفوا كيفاش جا من الداخل وجاو بزاف طرايه. وكي تزيدوا لهم الفرomاج يجوكم انكور بلو بون. قلت لكم تحبوا ديروا لو طون تحبوا ديروا جو بولي لداخل الشوي عاود يولي ليكم. انا ما كان عندي والو في الدار دونك درت غير جي كونسومي واش كان عندي في الفريجيدار. كانت عندي شويه طوماطيش شويه فلفل شويه حار. وشنو انا درتهم حارين جاو حارين الله الله. بالنسبه لي يحبوا الحار هادو ما كتروا لهم الحار يجوكم بزاف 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 بنان. فريمون سي ان ديليس. فوالا شوفوني فتحت لكم وشوفوا كيفاش يجوا لداخل معمرين ومشربين بيان ما يجوكمش فارغين. فوالا والله فريمون هذاك الكو تاع البصل والطوماطيش مانيفيك. فوالا سيتي بور لا ريسيت تاع اليوم. نتمنى تكون عجبتكم وتسيوها وتبعتوا لي لي رياليزاسيون تاعكم في لاباج فيسبوك ولا في لاباج انستغرام اللي راح نخليهم لكم في صندوق الوصف ولا في لاباج دو ديسكريبسيون. لي كومونتير تاعكم راهم فريمون يفرحوني. ميرسي بوكو يعطيكم الصحه. ولي لا بروميير فوا راكم تدخلوا لاشين تاعي وعجبكم المحتوى نقول لكم نيزيتي با ا فوزابوني وفعلوا الجرس باش يلحقكم من الجديد. تهلاو فرحكم بزاف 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 صحتكم. ونعاود ان شاء الله اللي راهم نستناو في لي ريزولطا تاع الباك ان شاء الله نفرحوا كامل ونديروا الحفله في القناه. يا رب ربي يفرح كامل سورتو لي بارون. ربي يفرحكم بوليداتكم ان شاء الله. على بالي فرحه النجاح كبيره بزاف.
دونك بقاو على خير ونتلاقاو ان شاء الله في نوفيل فيديو، والسلام عليكم.